اف، ايه الريحة الوحشة دي؟ يا ايه الريحة دي؟ يا ماما يا ماما يا ماما، انا رايح لماما بنفسي. ماما ريحة الحمام وحشة جدا جدا. يا ماما الحمام مقفول يا ماما وريحته وحشة خالص خالص. يا نهار ابيض يا سيمبا. شكل الحمام كده عملها، عايز سباك. الحمام عايز سباك يصلحه. ماليش دعوة يا ماما، صلحي الحمام ده، ريحته وحشة جدا جدا. خلاص انا هنادي على باباك دلوقتي يجي يشوف لنا حل للموضوع ده. يا ابو سيمبا يا ابو سيمبا. ايوه يا ام سيمبا، تعالى شوف حل للحمام ده. الحمام ده اتقفل خالص واتسد. تعالى شوف لنا حل ليه، هات لنا سباك ولا اي حد يصلحه. ريحة الحمام بقت فظيعة ومش قادرين خالص نستحمل. خلاص يا ستي، يلا بينا يلا بينا نروح نجيب سباك ونيجي على طول عشان يصلح الحمام. لا انا مش قادرة. روح انت. بابا هاجي معاك يا بابا، عشان خاطري يا بابا هاجي معاك. طب يا سيمبا يا حبيبي تعالى معايا، وبالمرة كده فسحك شوية وأكلك كمان بره وأغديك من بره. هي احم. انتوا هتاكلوا بره لوحدكم ولا ايه؟ انا عايزة اجي معاكم. خلاص يا ستي، ما انا قلتلك تعالي، انت اللي قلتي لا. خلاص. يلا نروح، يلا بتروح بسرعة. يلا يا ستي يلا بينا. اجهز بس العربية بتاعتي. ايه ده، الكاوتش مفسي ولا ايه؟ يا نهار ابيض، ايه اليوم الغريب ده؟ طب هنعمل ايه دلوقتي يا ابو سيمبا؟ مش عارف بس هنعمل ايه. طيب جات لي حل حلو. ايه رايكم ناخد توك توك؟ يا نهار ابيض يا ابو سيمبا، هنروح عند السباك بالتوك توك؟ ايه يا ست اللي يجرى يعني؟ هنتغدى الاول، بعد كده نروح عند السباك، وبعد كده نرجع تاني. هنعمل مشاورنا النهارده بالتوك توك حتى يبقى تغيير كده. خلاص ماشي يا ابو سيمبا، وقف لنا اي توك توك بقى يلا كده. حاضر. توك توك اقف يا توك توك اقف. اتفضلوا هيروح فين كده؟ على شارع الزهور ان شاء الله. طب يلا بينا. بيب. استنى، انا عايزه اعمل تليفون مهم جدا. انا نسيت تليفوني في البيت. وبعدين معاكي بقى يا ام سيمبا، مش مشكله لما نروح يا ستي نبقى نجيبه تاني. لا، انت عارف ان انا بحب يبقى تليفوني معايا عشان اتصور انا وسيمبا واتصور معاك انت كمان. يوه، يعني هنرجع تاني ولا ايه؟ ايوه معلش يا اسطى، لف يلا وارجع تاني. يوه. مش عارفه اما ايه بقى حكايتك دي في النسيان يا ام سيمبا. معلش يا ابو سيمبا معلش. يلا يا اسطى يلا لف وارجع تاني. حاضر. ونسيح جبنه يا رومي ونشرب 2 شاي، ومعاك انا بنسى هدومي. يا عمي بقى يلا امشي خلص يلا خلص. حاضر يا ابو سيمبا حاضر. يلا انا هنزل اجيب الموبايل واجيلكوا على طول. ماشي يا ام سيمبا، احنا واقفين مستنيينك اهو. ايه ده، المفتاح ما بيفتحش ليه؟ يا نهار ابيض. ايه ده، المفتاح ايه اللي جراله؟ معصلك ليه النهارده؟ اليوم الغريب ده انا مش فاهمه اي حاجه في اليوم النهارده. ايه ده مين اللي جوه ده؟ يا نهار ابيض، حراميه جوه في البيت. ايه ده، الحقني يا ابو سيمبا الحقني يا ابو سيمبا الحقني. في ايه تاني يا ام سيمبا، ما لقيتيش التليفون ولا ايه؟ لا. المفتاح مش راضي يفتح، وكمان في حراميين جوه. بص كده، بص من العين السحرية. يا نهار ابيض، ايه الناس اللي جوه دي؟ ايه الناس الغريبة دي؟ انا مش فاهم حاجة خالص. هما جيهم البيت امتى؟ وازاي يخشوا بيتنا كده من غير ما احنا ما نكون موجودين؟ اعمل حاجة يا ابو سيمبا اعمل حاجة. اكسر الباب. هكسر الباب يا ام سيمبا، وسعي كده اما اكسر الباب. استنى بس يا استاذ، انت عارف الباب دلوقتي بيتكلف كام؟ ده الباب غالي جدا. اسكت انت، مالكش دعوة، ده في حراميين جوه. يا نهار ابيض يا بابا، انا خايف قوي يا بابا، انا خايف، انا عايز اخش البيت بتاعي. ما تخافش يا سيمبا يا حبيبي، انا هكسر الباب دلوقتي واعرف ايه الموضوع. أوه. يا ابي. ايوان. ايوه كده. ايه ده، انت جوه هنا؟ ايه اللي جابك في بيتي؟ انت ازاي تخش بيتي كده؟ ايه ده، انت مين يا حبيبتي؟ وازاي تخش عليا البيت بتاعي كده؟ ده بيتي انا. بيتك انت منين؟ ده بيتي انا، ودي شقتي، ازاي تخشي هنا؟ ايه ده، ايه الجنان اللي احنا فيه ده؟ يا ستي انت اللي جايه علينا، انت اللي جايه ولاقيانا قاعده في البيت. ايوه ما هو ده بيتي، احنا خرجنا نجيب حاجه وجينا على طول لانكم انتوا قاعدين. وايه الهيصه اللي انتوا فيها دي؟ واقولك ايه، هو فين جوزك هنا ولا اي حد اكلمه؟ جوزي انا هناديلك جوزي دلوقتي. يا ابو اردون يا ابو اردون. ايه يا ستي في ايه انتوا مين انتوا اللي جيتوا هنا؟ إيه انت اللي مين؟ ايه انت اللي مين يا عم انت ازاي تخش بيتنا؟ إيه البيت ده بتاعي. انا لسه شاريه جديد. شاريه بس من مين فهمني؟ انا شاريه من استاذ ابو فلافيلو. ايوه كده فهمني، ابو فلافيلو يا عم بيته جنبنا الناحية التانية. هنا بيت ابو سيمبا. بجد يا استاذ؟
أيوة يا عم، أنت كده جيت عند بيتي وكمان خليتني أكسر باب البيت. إيه، احنا آسفين جدا يا حبيبتي، احنا اتلخبطنا في البيت ولا ايه؟ يا دي الكاسفة يا دي الكاسفة. خلاص خلاص، مش مشكلة، حصل خير، مفيش أي مشكلة خالص. إيه، احنا آسفين قوي يا حبيبتي، احنا ما كناش نعرف، أصل احنا لسه جداد في المنطقة ولسه ناقلين جديد، وبنحسب اللي ده بيت أبو فلافيلو، أصل احنا اشترينا من عنده البيت الجديد ده هوت. مش مشكلة عادي، احنا جيران والجيران لبعضيها، مفيش اي حاجة حصل. متشكرين قوي، متشكرين قوي خالص. العفو يا ستي، على ايه؟ يلا بقى اتفضلوا من غير ما ترد. حاضر حاضر، انا هاجيلكوا تاني وهجيب معايا هدية كده صغيرة على سوء التفاهم اللي حصل ده. احنا جيران حلوين خالص وطيبين خالص، بس احنا بس اتلخبطنا في البيت. مش مشكلة يا ستي، خلينا بقى نصلح الباب ده ونصلح السباكة ونشوف اليوم اللي ملوش لازمة ده. على فكرة أنا سباك شاطر خالص خالص. أنا ممكن أساعدكم. إيه يا عم أبو سيمبا، أنا عايز فلوس التوك توك عشان أمشي، عايز يا عم فلوس التوك توك عشان أروح. يا نهار أبيض، ده أنا نسيتك خالص. طيب يا عم، حسابك كام؟ إيه اللي تجيبه بقى، أي حاجة. اتفضل يا عم، اتفضل الفلوس ده. يعني انت بجد هتقدر تصلح لنا الحمام؟ الحمام ريحته فظيعة جدا، احنا مش طايقين، احنا لسه كنا دلوقتي هنروح نجيب سباك. ايوه ايوه، ما انا سباك شاطر كمان، وعلشان احسن اللي انا عملته ده واصلح غلطتي، انا هصلح لكم الحمام ببلاش. بجد؟ انت بس ازاي بتقول كده؟ صدقني صدقني، انا عشان انا اتلخبطت في البيت، هدية بقى مني ليكوا اللي انا هصلح لكم الحمام النهارده ببلاش خالص. ياه، انا متشكره جدا جدا. واستني انت كمان، انا كنت عامله تورته صغننه كده، اتفضلي هناكلها كلنا سوا. يا نهار ابيض، انتوا بس تعبتوا نفسكوا ازاي كده؟ انا متشكره ليكوا قوي. انتوا بقى كده مبسوطين؟ ايوه طبعا مبسوطين، ازاي ما نبقاش مبسوطين؟ جالنا تورته هديه اهي، وكمان هنصلح الحمام ببلاش، ده احنا كده اخر انبساط. يلا يا مسيمبا، يلا خش شوف لنا كده اي بيبسي ولا اي حاجه كده نشربها جنب التورتايه الحلوه الجميله دي. حاضر حاضر يا ابو سيمبا، من عينيا الاتنين. امال فين سيمبا؟ يا سيمبا يا حبيبي، تعالى يا حبيبي ما تقلقش، تعالى خش يا سيمبا يا حبيبي. بجد؟ انا جيت اهو يا بابا. ما تقلقش يا حبيبي، دول جيراننا الجداد واتلخبطوا بس في البيت وجيهم هنا عندنا. ده جيران لطاف خالص، عمو ده سباك هيصلح لنا يا عم الحمام اللي انت كنت مش طايق ريحته. بجد يا بابا؟ اخيرا اخيرا الحمام بتاعنا هيتصلح. ايوه يا سيمبا يا حبيبي. شكرا شكرا يا عمو. إيه العفو يا حبيبي، انا ابني الصغير زمانه جاي دلوقتي، هتحبه خالص، صغنن زيك كده، العب بقى معاه. حاضر حاضر يا عمو. حبايبي حلوين، خلصت حدوتة النهاردة. ما ننساش اللي احنا ندوس اللايك الاسبوع المرفوع اللي فوق، وكمان نشترك في القناة، وما ننساش اهم حاجة اللي احنا نسمع كلام بابا وماما وناكل كل الاكل بتاعنا عشان نبقى اقوياء كده واصحاء. يلا مع السلامة، باي باي، اشوفكم في فيديو جديد.